السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم بسم الله الرحمن الرحيم. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان
والسماء رفعها ووضع الميزان بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق